واش الدرايفرز معكم في درايفر فيديو جديد. اليوم الخوت جبت لكم هيونداي توكسون ولا هيونداي توكسون 2021. هذه اخر جينيراسيون خرجات وعامره مطرطقه. هذه سميتها الفينيسيون ديالها سميتها التيميت. الموتوريزاسيون نفسها المهم نهضروا على هادشي كامل، واش تستاهل الثمن ديالها؟ حيت الثمن شويه جاني غالي، ولكن اجي نشوفوا واش تستاهل حيت فيها كلشي الصراحه. يلا سير على الله. اول حاجه كيف العاده هو القدام ديال الطوموبيل. غنبداو بهاد لي فو هادو اللي جاوني في شكل، عندك لي فو جوغ ليد وعندك حتى لي بروجيكتور ليد. صراحه الشكل ديال لي فو زوين بزاف، عصري وكيبان داكشي غاديين في داك الشكل ديال الالكتريك، يعني الطوموبيل كتبان عصريه بزاف. عندك الكروم في لاكالوندر كلها، حتى اللوغو يونداي كرومي زوين. عندك هاد لي فو اونتي برويار. بالنسبه لتحت عندك هاد البلاستيك مشبك والكروم، شريطه الكروم الفوق. اجي نكملوا الدويره ديالنا باش نعطيو انفورماسيون اكثر، حيت الصراحه الطوموبيل من القدام كتبان اغريسيف، زعما ما عندي ما نقول. تقنوا هذه القضيه، حتى اللور ديالها زوين بزاف انتما تشوفوه. خلاص بالنسبه للقنت هو هذا. عندك هاد لي جونط اللي الشكل ديالهم سبورتيف متيز، فيهم 19 البوس. لي زيتريي هما دوك بالكري وتبارك الله لي جونط زوينين، انا عجبوني. عندك هاد البلاستيك فوق من لي جونط والبلاستيك فوق من لي جونط، وغادي في القنت كامل ديال الطوموبيل. لي ريتروفيزور غابطابل الكتريكمون بالضو، كيتسدو بالضو، كتسد الطوموبيل كيتسدو، كتحل الطوموبيل كيتحلو. المهم راكم حفظتوا البلان. وهاد الشريطه الكروم اللي دايزه كيف العاده، شريطه الكروم من الفوق ديال الجاج، والجاج فيمي اللور ماشي القدام غير اللور. الفوق عندك الباغ دو توا اللي كرومي حتى هي وزوينه، وكتعاود تسكرك بلا راه اس يو في والطوموبيل راه عامره. اجي نشوف اللور ديال هاد اليونداي توكسون كي داير، حيت اللور بزاف بصراحه بهاد العينين اللي داروا. تقريبا الستيل ديال الكيويد، المهم ماشي نفس الشيء، ولكن ديك الباندا ديال ليد اللي ولات كاع الطوموبيلات كيديروها تقريبا، بخصوص فولكسواغن. ليد هادشي كامل ليد، حاجه باينه. عندك العينين فيهم جوج ديال الشريطات اغريسيف وزوينين، كما قلت لكم تيبان داكشي عصري بحال شي فواتور الكتريك، بحال شي طوموبيل ديال الضو. هادشي اللي عجبني توكسون في القنت. وان لي تخسيس ديال الموتور، هادي الموتوريزاسيون دابا نهضروا عليها من بعد. اما بالنسبه لتحت ما عندك والو، عندك بلاستيك وصافي، ولكن زوين كيبقى الاكستيريور زوين، يعني برا ناضي بزاف. اجي نحلو دابا الكابو باش نشوفوا الموتوريزاسيون. لابواط اللي فهاد اليونداي توكسون اوتوماتيك. عندك ان لي تخسيس في الموتور و 136 الخيل. حاجه اخرى 4 ديال لي سيلندر، 320 نيوتن متر. كونسوماسيون ميكس اللي جامعه بين المدينه وبين الطريق 4.5 لتر لكل 100 كيلومتر. بالنسبه ل 0 ل 100 كتوصلها في 11.8 سكوند. هذه ماشي شي حاجه اللي مهمه، الطوموبيل راه عاديه ماشي شي حاجه اللي سبورتيف بزاف. و 6 شوفو بويسونس فيسكال، هذه ديال الضريبه. اجي نشوفوا هذا الكوفر هذا اللي فيه 503 ديال اللتر. بالنسبه للكوفر الدرايفرز هو هذا الكوفر الكتريك، وكيتحل بتوش وحده. هنايا عندك الرويضه ديال السكور، اتساع كما كتشوفوا، اتساع الكوفر تبارك الله. الكراسي يرجعوا للور باش يتزاد اتساع اكثر. داكشي ناضي تبارك الله. والفوق الكتريك. دابا الدرايفرز غادي ندوزو لبلاص كوندكتور باش نهضروا عليه. سير عندك. سدوا الباب. الدرايفرز اول حاجه غادي نبداو بها هو هذا الفولون هذا اللي كوير. فيه 4 ديال لي برونش في شكل. هنايا هما هادو لي برونش. عندك كوير سور بيكور هنايا بالكحل. لي بوطون الفولون راه ملتي فونكسيون. عندك هنايا لي مود، عندك كوموند فوكال باش تزيد الصوت وتنقصو، داكشي زوين في القيسان باش تشوف التليفون. وهنايا عندك ريغولاتور ديال الفيتيس، وباش تتحكم في هذا الكوكبيت، حيت هذا كوكبيت يعني هذه راه عامره ماشي خاويه، فيها كلشي الحمر كامل كما كتشوفوا. هنايا عندك الكروم، ها هو. عندك لي باليت بلس والموا، هنايا لي باليت زوينين الشكل ديالهم بزاف. الفولون كيبان سبورتيف. ستارت اند ستوب
ولا ستارت انجن. عندك هنا باش تحكم في ليكليراج، ها هي نجي نوريها ليكليراج، ها هي حتى هي مخدومه ماشي بلاستيك، داكشي زويون. اما هنا عندك ديال السوي كلاص، وهذا هو الكوكبيت العملاق اللي غنشعلوا لي زيكرون من بعد. غنشوفوا كيفاش نشعلوا لي زيكرون باش نهضروا عليهم حتى هما. هنا عندك هذا ليكرون العملاق حتى هو عملاق بجوج عملاقه، وبان لي الكوكبيت قد ليكرون في شكل هاد القضيه. المهم لي سورتيدير ديال الكليماتيزاسيون، وتا هنايا لي سورتيدير ديال الكليماتيزاسيون، البوطونه ديال الدوبل سينياليزاسيون هنايا. وهاد البوطونات هما باش تتحكم في هاد السيستيم ملتي ميديا، يعني باش تتحكم في هاد ليكرون. عندك باش تشعل، باش تزيد الصوت وتنقصو، نافيغاسيون، جي بي اس، راديو، ميديا. هادي ديال الريغلاج. كليماتيزاسيون كما كتشوفوا اوتوماتيك، ها هي. وهادشي اللي كاين خلاص. باش دير كليماتيزاسيون حتى في باربريز لا كانت ضبابه، عندك يو اس بي هادي ديال الكارو، وهنايا رونجمون، رونجمون عادي فين تحط التليفون اللي حبيتي. لي سياج راهم شوفون ها هما. بارك اسيست داكشي تبارك الله ناضي. وواقيلا هادي ديال الكاميرا د ريكول. المهم دابا نشوفو. عندك لي مود كوندويت، بغيتي دير سبور غنشوفو لي مود كوندويت اللي فيها، واش فيها سبور ما نعرف. غالبا عندك جوج ديال لي رونجمون ديال الكوبلي هنايا. هاد الماتيريو زويون، ماشي بيانو بلاك ولكن كحل بغيون. وهذه البواطه فيتاس اللي في شكل عجيبه. باركينغ باش تزيد القدام. هادشي اللي كاين. لا باش تزيد القدام يا ربي، باش ترجع اللور ونوتر. وعندك هذه ديال فخانه الكتريك وفيها حتى الاوتو هولد. اما هذه اكودوار سونترال يعني ديال الوسط، سونترال، كتحل من هاد البوطونه. عندك فيها نعم سيدي رونجمون عادي، توب لتحت وبلاستيك في الجناب. صراحه عجبات مخدومه داكشي ناضي. في القنت عندك اسيدي هاد الكوير هنايا توب، هاد الشكل ديال الكليماتيزاسيون زوين بهاد الشريطات الكروم، داكشي مخدوم تبارك الله. حاجه اخرى رونجمون هنايا ها هو بواطاكون عاديه بلاستيك، ولكن معليش ماشي شي حاجه اللي مهمه. بالنسبه للفوق عندك باش تحكم في ليكليراج، وعندك باش تحل الطوا، حيت الطوا فيها تبارك الله بانوراميك ها هو واعر بزاف. ليكليراج هو هذا. اجي نشوفوا شنو كاين في القنت ديال بلاص كونديكتور. دابا غادي نشوفوا هادشي. قبل ما نشوفوا القنت عندنا واحد الرونجمون هنايا لتحت، جاني في شكل دايرين رونجمون هنا. المهم معليش. بالنسبه لهنا عندك باش تطلع الجاج وتهبطو، عندك باش تبلوكي الجاج ديال اللور، كلشي راه الكتريك حاجه باينه. لي ريتروفيزور حتى هما غابطابل الكتريكمون، و كتحكم بهم من لهنا. عندك سياج ميموار ها هما، سياج الكتريك داكشي ناضي. ها باش تتحكم ها هما، ها هو تيرجع، هذا تتعوج الفوق. لي سياج الشكل ديالهم دابا نوري لكم الشكل ناضي. عندك هنايا الكروم دايز تبارك الله، بواني حتى هو كرومي. وهنا عندك عاوتاني الكحل بغيون اللي تيعطي منظر زويون، وتا الشده زوينه الصراحه. الكوير عندك الجلد هنايا تبارك الله داكشي زوين. وفيزيير ضروري تشوفها الوجهيه ديالك. اللهم بارك. سالينا القدام دابا غنشعلوا لي زيكرون نشوفوهم حتى هما باش نهضروا عليهم. درايفرز قبل ما كتطلع الطوموبيل عندك تيكسون هنايا، و الكاليتي ديال لي باف مزدحه صراحه تبارك الله. تقنوا هاد التيكسون هادي، داروا فيها لي زيكيبمون واعرين. عندك هنايا الكتريك باش تحكم في السياج داكشي بالضوء. هاد العبادي ديال الجاكيطه. لي سياج هما هادو الشكل ديالهم هو ناضي كروم. عندك هنايا الكوير تبارك الله اللهم بارك. درايفرز اول حاجه السويرتات هما هادو ها هما. عندك يونداي اللور داكشي متيز ستيلي. بالنسبه للزيكرون عندك جوج، هذا ديال 8 بوس، وعندك الكوكبيت. الكوكبيت دابا نهضروا عليه من بعد. اجي نشوفوا هذا ليكرون شنو فيه. هذا ليكرون سيدي عندك ميديا، وعندك سيتاب هذه ديال الريغلاج لا بغيتي تشوف شي حاجه في الفييكول ولا في جي بي اس ولا في الصوت، المهم اي حاجه بغيتي تبدل. هنايا لا ماب يعني جي بي اس باش تزيد الصوت وتنقص.
كليماتيزاسيون هاني كتحكم، وهذا هو الموني. لا بغيتي تخدم طاكتيل ولا بغيتي تخدم بهاد البوطونات هادو اللي حبيتي. المهم نمشيو لاكاي. ها شنو كاين، كتبقى تمشي بحال هكا. هادشي اللي فيه نافيغاسيون، تليفون، بلوتوث، ميديا. هنايا لو سون يعني الصوت. ما فهمتش هاد القضيه هادي، الصوت ديال التيغاز كاف. المهم ماشي شي حاجه اللي مهمه. عندك مود سيلونسيو، وهنا باش تحكم في كليماتيزاسيون. هادشي اللي كاين في هاد ليكرون. حاجه اخرى هو هاد الكوكبيت. درايفرز بالنسبه للكوكبيت هو هذا. عندك هاد لي كونتور ديجيتال، وعندك هاد اللعيبه هادي باش تشونجي من حاجه لحاجه. لي زانفو دو كوندويت، الكيلومتراج، عندك نافيغاسيون هادي اللي عندها علاقه مع الجي بي اس، ولا بريسيون بنو هادي ديال البنوات الا كانوا ناقصين ولا شي حاجه، الا كان شي باب محلول ولا مسدود كتبان هنايا. هادشي اللي كاين درايفرز لا في الكوكبيت لا في هاد ليكرون العملاق وسالينا. اما دابا الدرايفرز غادي ندوزو اللور ديال الطوموبيل باش نهضروا عليه حتى هو، حيت فيه ما يتقال كيف العاده. عندك لي سياج كوير ولا كودوا وتشوفوا داكشي قريب. يلا سير الله نخليكم مع اللور. اول حاجه الدرايفرز هو اتساع ديال الرجل. اتساع ديال الرجل راه مزيان، راكم عارفين اس يو في وكبير. رونجمون هنايا بالشبيكات داكشي. الكراسه ولا لي سياج جلد ها كيتيبانوا من اللور. هنا عندك كليماتيزاسيون حتى الناس اللي اللور كتوصلهم. حاجه باينه راه الطوموبيل عامره والعيبات. بالنسبه للقند ديالك الدرايفرز عندك بواني كرومي، ها هو. عندك هنايا الكحل بغيون ماشي غير القدام، كاين حتى هنايا باش تطلع الجاج وتهبطو. ما نساوهاش هاد القضيه. الكوير سيغ بيكور بالبيض. وهاد الغونجمون هنايا جاني صغير بصراحه، صغير ما دير فيه حتى شي حاجه. المهم عادي ما ولا شي حاجه. بالنسبه للفوق عندك ماتيريو هنايا. عندك هاد الكري هذا كرومي، وهذا راه كحل، راه دايرين هاد السكوتش هذا دوخني حتى انا في الاول. بالنسبه لهنا عندك الثوب كحل، جلد ماشي كحل، جلد كحل. وهذه ديال الشمش. بواني فين تشد. ليكليغاج ليد ماشي صفر، داكشي د كاليتي. بالنسبه للقنت لي سياج هكا دايرين، ها هما كوير في الكحل. عندك هنايا هاد لاكودوار هادي على الكود ديالك، وفيها جوج ديال لي رونجمون ديال الكوبلي. تبارك الله هذا هو الطوا اوفرون، تيوصل حتى لهنا زوين الصراحه، اللهم بارك. ودابا غادي نهضروا على الفيش تكنيك، نشوفوا الاثمنه ولي فينيسيون اللي كاينه. يلا تبارك الله. درايفرز مرحبا بكم. بالنسبه لي فينيسيون اللي عندك 5 ديال لي فينيسيون. هادي مانويل بوحدها سميتها بريستيج، واللي بقى اوتوماتيك. في الاوتوماتيك عندك وحده سميتها بريستيج، فينيسيون بريميوم، وفينيسيون لوكس، وفينيسيون التيميت. هذه المطرطقه هي اللي راكبين فيها. بواط اوتوماتيك، عندك لي باليت، طوا اوفرون بانوراميك، داكشي تيز ليكرون ديال 8 بوس، لي جونط الومنيوم والشكل ديالهم سبورتيف. حاجه اخرى الاثمنه كيبداو من 29 مليون و7000 درهم وكيوصلوا حتى 40 مليون و2000 درهم. 40 مليون و2000 درهم هي العامره، هي التيميت. هادشي اللي كاين الدرايفرز. اما الموتوريزاسيون راه هضرت لكم عليها، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله نهار الجمعه مع 6. ما تنساوش ديروا جيم عجبتكم الفيديو، ولا ما عجبتكمش الفيديو حتى ديروا جيم فات الهضره كاع، وما تنساوش ابونا. يلا تهلاو لي فراسكم، نتلاقاو الجمعه الجايه ان شاء الله مع 6.